العيالات البنات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ امور مزيانه يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم واحد الوصفه اللي هي زوينه بزاف بالنسبه للعيالات اللي تيكون عندهم مشاكل مع رجالهم، يعني تيوقع نقاش، ما تعتذرش منك، ما تتسوقش ليك، يعني واخا يكون هو اللي ظالمك، واخا يكون هو سبب المشكل، يعني ما تتسوقش ليك. وحنا حنا بالنسبه لنا حنا العيالات، يعني شكون هاد المراه اللي ما تتبغيش الراجل اللي يجي يعتذر منها ويقول لها سمحي لي؟ وكاين شي رجال للاسف اللي هو ما تتسوقش للمراه واخا يكون ظالمها، واخا يكون سمعها هضره ماشي هي هذيك، يعني ما تعتذرش منها، ما تتسوقش ليها. وبالنسبه للبنات هما اللي تتكون يعني خاطبها تيوقع واحد النقاش اللي هو بسيط، ما بقى تدور ليها، ما بقى يعني تدور ليه هي، واخا يكون المشكل منه هو. هاد الوصفه هادي راه زوينه بزاف العيالات البنات، والله حتى زوينه هاد الوصفه، وجربوها ولكن ديروها بالنيه. يعني ما كاين شي ناس الله يسمح لهم، يعني لو دير الحاجه ما تتكونش عندها يعني قله النيه، يعني تتشد تقول نديرها، يمكن تصدق يمكن ما تصدقش. توكلي على الله، وقال لك يعني النيه بلغ من العمل، يعني الانسان توكل على الله ويدير واحد الوصفه اللي هي اساس راني بغيت نديرها باش تقضي لي هذا الغرض، باش الله حتى هو يسخر لك فاش ما حطيتي يديك. هاد الوصفه هادي راه زوينه بزاف، يعني اي راجل اللي هو اللي ما تتسوقش للمراه، يعني فاش يوقع داك النقاش وتيمشي ما تيعقلش عليها، يعني هاد الوصفه هادي تتخليه يجي يعتذر ويطلب منك السماحه. هاد الوصفه راه زوينه بزاف، جربوها ردوا عليا الخبر. وبالنسبه لهاد الوصفه هادي فيها جوج مكونات اللي هما ساهلين وقراب ليك، ويمكن اي وحده تشريهم، ويمكن يكونوا عندك حتى في الدار، حيت حنا بالنسبه للعيالات اللي هما تبارك الله عليهم راه الملحه ما تتخامش من الدار، الملحه الحيه او الملح الخشن، ولا الملح تولي السخن، يعني الملحه معروفه، هذه الملحه الحيه. هاد الملحه هادي راه الناس اللي تيعرفوا ليها راه ما تتخطاهمش من الدار، هادي راه تتحيد المشاكل من الدار، تتحيد العين، تتحيد المس. هاد الملحه هادي تمشي عند العطار تقول له اعطيني واحد الملحه اللي هي تتكون بحال الحجره، تتحطها ديكور في حيط الصالون، هي راه قاضيه لك الغرض. بالنسبه للسحر ما يوصلكش، العين، المشاكل، الصداع في الدار تتحيدو، وما بالك الا شديتي منها شويه وعدتي تسيقي به. المهم هاد الملحه هادي راه تبارك الله جينا نهضروا عليها راه ما غاديش نساليو. هاد الملحه هادي راه المفعول ديالها زوين بزاف، وكاين شي عيالات اللي ما تعرفوش ليها تتشري الملحه وتدخلها للكوزينه وتخليها، راه هاد الملحه هادي ديرها ولا الباب ولا في الصالون. المهم ما عليناش، نرجعوا للوصفه ديالنا. المهم هاد الوصفه هادي راه ساهله بزاف وزوينه، فيها الحنه وفيها الملحه، ولا ما عندكش هاد الملحه يمكن لك ديري ديال الملحه الطعام، يعني الملحه اللي تطيبي بها، ولكن انا تنفضل هادي حيت هاد الملحه هادي زوينه بزاف. المهم تتشدي هاد الوصفه هادي، تشدي سبعه الورقات ديال الحنه، 7 ورقات الحنه، وتتشدي شويه الملحه وتتشديهم ديرهم في يديك بحال هكا، وتتقري عليهم، يعني تتقري عليهم سميتو حنتي ورق وملحتي عطق وكاع المشاكل اللي بين وبين فلان ولد فلانه على 7 جبال تفرق. يعني تتقريها 3 المرات، ملي تتقريها تتكوني انت مشعله الفاخر، يعني مشعله حتى عندك ديال الشيشه ماشي مشكل، تتكوني مشعله الفاخر وتتشدي بحال دابا انا نوريكم هي مثلا دروكا باش تعرفي كيفاش تبخري. هذا راه خاوي، المهم راه غادي نوريكم الطريقه. مثلا شديت انا 7 حسبتهم، وشديت الملحه مثلا بحال هكا وقريت عليهم ملحتي ورق هذاك حنتي ورق وملحتي عطق وكاع المشاكل اللي بين وبين فلان ولد فلانه على 7 جبال تفرق. هذيك الساعه ملي كملت 3 المرات قريتها تنشدها نطلقها هنا فوق العافيه مثلا، ونشد ما نسبقش رجل اليمنى، نسبق اليسرى بحال هكا مثلا، نسبق اليسرى هاني مشيت دابا مثلا اليسرى، ونعاود نرجع هكا هي 2، ونعاود نمشي هكا هي 3 صافي، ونوقف. ملي نوقف نخلي حتى يطلع داك الدخان معايا مزيان بخر، يعني راهي 7 الوريقات وشويه ديال الملحه، راه ما غاديش يكون شي دخان بزاف. وتتبعها 3 ايام، الا ما تبعتهاش 3 ايام بحال ما درتي والو. الا هي نهار مثلا ما درتيش، النهار الاخر تتعاودي ثاني تبداي 3 ايام. يعني ما يمكنش انا اليوم مثلا هاني بخرت بها وغدا ما مسالياش نقول حتى النهار الاخر نبخر، ما غاديش تصدق لك الوصفه. غادي بحال اليوم بديتها نحاول نبدا الاثنين وندير مثلا الاثنين والثلاث ولا 4، ولا نبدا مثلا بالخميس ونكمل. يعني انت ما تحاوليش ما تبدايش غير بالاربعاء اللي ما تبدايش بها والسبت، حاولي ما تبدايش بالاربعاء والسبت، تبداي بالاثنين ولا الحد ولا اللي بغيتي. بداي انت بالحد وساليها بالثلاث حسن لك. المهم الاربعاء ما تبدايش بها هي، والسبت
هادي المهم ما عمرك تبداي شي حاجه اللي هي زوينه بغيتها تسخر ليك يعني، حيت الاربعاء والسبت يديروا فيه داكشي الخيوبه يعني ما تيصدقش ليك اي وصفه درتيها فيها تترجع لك كراهيه. الوصفه الا بغيتي ديرها محبه او قبول اي حاجه، وصفه اللي هي بينك وبين راجلك عمرك ما تبديها الاربعاء والسبت، عمرك ما تجيري الاربعاء والسبت، يعني الاربعاء والسبت يعني تجنبيه، حيت هو اي وصفه درتي الاربعاء والسبت تترجع لك بالكراهيه وتترجع لك يعني بمشاكل. حاولوا تجنبوا الاربعاء والسبت. بحال دابا مثلا بغيتي تصايبيها كاع ديري الحد والاثنين والثلاث، انت ساليتي وصفتك يعني في اي وقت انت اللي بغيتي، اي وقت ماشي بشرط اليوم درتها مع الربعه غدا نديرها مع الربعه، يعني يمكن لك ديرها في اي وقت بنهار اللي انت مساليه، غير المهم ديرها يوميا مده 3 ايام، وهذيك الساعه غادي تردي عليا الخبار، يعني غادي تكون النتيجه اللي هي زوينه. ولا كان واقع نيت نقاش بيناتكم راه غادي يجي يعتذر، وان شاء الله ان شاء الله باقي غادي ندير لكم واحد الوصفه اللي هي زوينه بالنسبه للعيالات اللي ما تتشد لهم حتى شي حاجه. هذوك العيالات اللي ما تتشد لهم حتى حاجه تيكون السبب ديالهم اما عندهم السحر، اما تيكون مس، اما تتكون كاين بزاف البنات والعيالات تيقول لك لا حنا شربنا حاشاكم داك الحليب الحماره او درنا عملنا 7 الموجات، هذوك راه تيكون صعيب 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 تشد لهم اي وصفه، هذوك تيكون صعيب تشد لهم اي وصفه. والانسان يتوكل على الله واللي توكل على الله ما غاديش يخيب ان شاء الله، واي حاجه تيسخرها ليه الله. وتنتمنى من الله ما تبخلوش عليا بلايك وتضغطوا على زر الاشتراك باش يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.